السلام عليكم من مطبخ محمد. اليوم عندنا شوربه فيرميسيل، شوربه تاع دويده او الشعيريه. عندنا المكونات: عندنا جزر، عندنا دجاج، عندنا فلفل احمر، ملح، راس الحانوت، طماطم مصبره وبصل وثوم، عندنا فلفل اللحوف في النهايه والدبشه للتزيين، عندنا الزيت للقلي. لهنا واش راح نبداو. اولا عندنا الشعيريه هذه. كاينين اخوات بزاف تقول لك انا ما نحبش الشوربه تاع الدويده، كي نديرها ما يجيو يدخلوا افراد العائله ولا يوصلوا ضيوف تاعي، ولا راح تجمد، يعود الشكل تاعها غير لائق. واش ديري لها؟ كي تشري الشعيريه قليها حتى تدي هذا اللون الذهبي، نتمنى راهو يبان لك، ومن بعد حطيها تبرد، لوحيها في بلاره. وين تحبي ديري الشوربه نتاع الدويده تاع الفيرميسيل اجبديها هكا، سواء درتيها الصباح وحطيتيها في العشاء مش راح تفسد، سواء درتيها في العشاء وقعدت لك للغدوه. ثاني بالنسبه للاخوات اللي يخدموا ما راح تبقى الخثوريه تاعها كيما درتي، سواء لوحتي بزاف ولا قليل، يعني القوام اللي حبيتي انتي تاع الشوربه تاعك راح يبقى كيما راهو، ما يختارش ويعود معجن وتعود واحد لا يحب ياكلها بالطريقه هذه. بالنسبه عندي هنا البصل راني درتو سائل بالعاني. للاخت اللي قالت لي احنا في ايام البصل الاخضر او الحرنيف او الشواط، يعني يختلف الاسماء كيفاه، راكي ما كيش تطبخي به، تطبخي غير نتاع الحبله. انا نطبخ بالاخضر وشيه اللحلو القليل من الماء في الروبو، هو يجيني هكا مرحي. لهنا راح نبداو على بركه الله. الشوربه ثاني ملاحظه، الشوربه تاع امهاتنا وجداتنا بكري ديما بنينه على تاعنا. كاينين اخوات تقول لك انا درت الشوربه ما جاتنيش كي تاع ما ولا تاع جدتي. علاه؟ تاع بكري كانوا يحطوا الدجاج كامل، خاصه الاجنحه هما اللي كانوا يستعملوها للشوربه، خاطر ما في هذيك الجلده. الان للاسف نصف او معظم او اكثريه النساء ينحيو هذيك الجلده. تنحيها الى عندك ضيوف تقدري انك ديري قطع صغيره كيما هكا باش تقدمي بهم، والافراد العائله ولا باش تجيك شوربتك بنينه على قاعده تخلي الاطراف هذيك كيما نقولوا لهم حنايا، الاطراف هذيك تاع الدجاج، الجنحين والظهر هذاك، تخلي لهم الجلده هما اللي طيبي بهم، هما اللي راح يعطوك بنه للشوربه اي نوع من الشوربه. راح نبداو على بركه الله. اولا نحطوا الدجاج تاعنا دائما بيدينا يتقفلوا المسامات تاعو، ومن بعد نكملوا بقيه المكونات الاخرى. انا درت قطع صغيره الى عندك ضيوف او للرجال او لا ادري، وتخلي القطع الاخرى هكا هي اللي راح تعطيك البنه. العظم والجلده هما اللي راح يعطيوك البنه في الشوربه تاعك. الدجاج تاعي لهنا تقفلوا المسامات تاعو، يعني نشف مليح من الماء. راح نلوح الزيت 3 ملاعق. الشوربه دائما ما تحبش الزيت باش تجي ماكلتك بنينه. دائما اللحم تاعك والدجاج تقليهم مليح حتى تشمي الرائحه تاعهم بلي متقلاو. راح نضيف البصل ونضيف الجزر مقطع مكعبات ونضيف الثوم، الملح حسب رغبتك، مغرف تاع راس الحانوت، ومغرف لا بأس بها تاع الفلفل الأحمر باش يعطيني اللون. بعد ما تقلات كل المكونات راح نلوح الطماطم المصبرة، لهنا كلش تاعي راهو تقلى مليح. راح نمرق بماء دافي، يعني الكميه اللي راح تحبيها. انا غير يتغطى الدجاج ونغلق عليها حتى يطيب الجزر والدجاج. الشوربه تاعي لهنا راهي واجده، الجزر طايب والدجاج طايب. راح نلوح الفيرميسيل ولا الدويده تاعي ونلوح الفلفل ونخليها الطيب القوام اللي حبيته، يعني كيفاه بغيتها تكون خاطره بزاف ولا شويه، كل اخت لها الاختيار. الشوربه تاعي انا هذا هو القوام اللي حباته. نطلق لها شويه تاع الدبشه، نطفي عليها ونشوفوها في صحن التقديم باذن الله. الشوربه تاعنا راهي واجده.
هاي ليك. نتمنى انها تكون واضحه. الفيرميسال ولا دويده الشكل تاعها كيما راكي تشوفي فيه ماهوش مخشانش كيما نقولوا حنا، يعني ما زادش الحجم تاعو كي عاد راهي مقليه. انا قدمتها هنايا مع شويه تاع البوراك. نتمنى تنال اعجابكم. شهيه طيبه والسلام عليكم.